السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالخصوص والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله هو بخصوص يعني لا كونتابيليتي اناليتيك و بلو اكزاكتومون لا ميثود دي كو كومبلي. دونك في الفيديو السابق كنا شفنا لا هيرارشي دي كو، وهذا الفيديو هذا هو تتم على الفيديو السابق. يعني اللي ما شافوش معنا من الافضل يرجع الفيديو اللي سبقنا طرحناه اللي شفنا فيه لا هيرارشي دي كو باش يقدر يتبع معنا في هذا الفيديو، لان في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لو تريتمون دي زونكور. دونك غادي نحاولوا اننا نشوفوا دو بوين كبار رابيدمون. يعني النقطه الاولانيه اللي غادي نشوفوها هي هاد لا بروبليماتيك ديال لي زونكور اللي انا خصنا نفهموها. هنا تو ديبون بيان ايفيدامون دي بروسيس دو فابريكاسيون دو شاك انتربريز. والنقطه الثانيه ولا السؤال الثاني اللي غادي تطرح هو كومون فا ايفالوي هاد لي زونكور، بار كال كو اون فا ايفالوي هاد لي زونكور. دونك غير un petit rappel pour يعني باش pour se situer بالنسبه فين حنايا دابا. دونك في الفيديو السابق كنا طرحنا هاد لا هيرارشي دي كو، كنا درسناها باغ ديتاي اكزاكتومون، كنا شفنا لا ميثودولوجي دي كو كومبلي، يعني كومون بو كالكولي هاد لي كو كومبلي. وكنا شفنا هاد لو شيما. قلنا بان اول حاجه كنبداو بها هي اننا خصنا نشوفوا لي كو داشا. خلاص لي كو داشا يعني كندخلوا البري داشا نت بلس لي زوتر فري، يعني كنخرجوا هاد الكو داشا ومن بعد كندوزوا لي كو دو برودكسيون دي برودوي فيني بيان ايفيدامون. هاد لي كو دو برودكسيون كندخلوا فيهم تما لي فري دو برودكسيون، لي شارج ديريكت، لي شارج انديريكت. وهنا كنا طرحنا هاد الاشكاليه ديال لي زونكور و لي ديشي اي بلو جينيرالمون. هنا كنهضروا على لا كيسيون ديال لي برودوي ديريفي. دونك في فيديو لاحق ان شاء الله بحول الله غادي نفهموا مزيان شنو كنقصدوا بهاد لي برودوي ديريفي. داكور. دونك حنا لحد الان حنا غادي نشوفوا غير لا بروميير بارتي اللي هي ديال لي زونكور، ومن بعد هاد كيجيو لي كو دو ديستريبيسيون اي فينالمون لي كو دو روفيان. Alors, l'ishkaliya ديال les encours, il y a un an. Pour chaque période, l'entreprise procède au calcul du coût de production des produits finis. Néanmoins, il ne faut pas oublier qu'il y a des produits dont la production a débuté au cours de la période précédente et n'a été achevée qu'au cours de la période en question. Et également, il y a d'autres produits dont la production a débuté au cours de cette période, la période en question, la période étudiée, et n'a été achevé qu'au cours de la période suivante. طريقة واحدة أخرى شنو كنقصدو هو أن كاينين بعض المنتوجات اللي كنتجوهم المدة الإنتاج ديالهم طويلة. يعني ملي كنبداو في الإنتاج مثلا كتاخدنا اون سيمين هاد كنوجدو. جو برون اون كونسيديراسيون باغ اكزومبل جو سي با des meubles par exemple ديال بيروات ولا دي مeubles de la cuisine par exemple. بلاكار يعني بلاكار راه غادي نبداو نتجو فيه دابا وما يقدر يسالي حتى من بعد 3 ايام ولا 4 ايام هاد يسالي في الانتاج باغ اكزومبل. وفي هاد المده هاديه ديال الانتاج بعض المرات سا كوانسيد مع لا فان دو لاني ولا لا فان دو لا بيريود. مثلا حنايا البيريود ديالنا كتبدا من 1 حتى 31 12، الوغ كو حنا الانتاج ديال داك البلاكار ولا داك الموبل بدا في 28 ديسمبر يعني من العام اللي فات وسالا حتى لو بروميير ولا لو 2 جانفيي. دونك هذا سي ان نونكور اللي كيتعتبر ان نونكور دو ديبي دو بيريود. ولا ميم شوز كاينين دي زونكور اللي غادي نبداوهم في لا فان دو لا بيريود وما غيساليو حتى ان بلس 1. يعني هذه هي الاشكاليه اللي كنحاولوا اننا نفهموها في هاد لو تريتمون ديال لي زونكور. بور بيان كومبروندر سوسي غادي ناخذوا واحد لو شيما اللي من خلاله غادي نشوفوا هاد المساله هذه. باغ اكزومبل اذا اعتبرنا بان عندنا هذا يعني لا بيريود ايتوديي، تقدر تكون شهر، تقدر تكون تريمستر، تقدر تكون سيمستر ولا عام. دونك كاين ان موان 1 وكاين ان بلس 1. حنايا لا بيريود اللي اون فا يعني كون فا ايتودي هي ان. دونك كاينين دي زونكور انيسيو اللي بديناهم في ان موان 1 وما ساليناهم حتى لا بيريود ايتودي، وكاينين دي برودكسيون اللي بديناهم يعني في الديبي دو لا بيريود ايتودي وساليناهم اوغوزمون في لا فان دو لا بيريود ايتودي. وكاينين دي زونكور دو فان دو بيريود يعني بديناهم في لا فان دو لا بيريود ايتودي وما تسالات لا برودكسيون ديالهم حتى ان
plus 1. Donc, le coût de production des produits finis pour la période N, ça englobe quoi? Ça englobe les encours initiaux, زائد هاد la production de la période. وهنا غادي نطبقوا هاد القاعده هذه وان الكود برودكسيون شنو كيساوي كود de production de la période N هاد لي برودوي اللي بديناهم حنا الانتاج ديالهم في البدايه ديال لا بيريود وساليناهم قبل ما يتسالى لا بيريود زائد لي زونكور انيسيو غندخلوا فيهم حتى لي زونكور انيسيو دوك لي برودوي اللي بديناهم في N-1 وما تسالاو حتى N ناقص غنزولوا هاد لي زونكور دو فان de fin de période. D'accord? Et ainsi de suite. La période مثلا في N plus 1 غادي نزيدوا الكود de production de N plus 1 ونقصوا نزيدوا عليهم لي زونكور ديال N اللي هما هاد لي زونكور ديال فان دو بيريود ونقصوا منهم لي زونكور اللي غادي يكونوا دي زونكور انيسيو وغادي نقصوا منهم لي زونكور de fin de période. Donc هذه القاعده اللي كنطبقوها pour calculer le coût de production. ما خصناش نساو هذه المساله هذه ملي يكونوا كنحسبوا الكو دو برودكسيون. هنا غادي النقطه الثانيه اللي خصنا نشوفوها هو comment on va évaluer هاد لي زونكور par quel coût. Alors, il y a des propositions, plusieurs propositions. Par exemple, on peut les évaluer en utilisant le coût préétabli ou le coût prévu. Ou là, on peut le coût réel, exactement le coût réel. On va voir un cas pratique, ou une application, les فيها غادي نستعملوا هذا le coût réel. Ou là, le coût forfaitaire. يعني فيديوهات من بعد اللي غادي نطرحوها غادي نشوفوا فيها هاد لا ميثود ديال لي كو فورفيتير ولا لا ميثود ديكيفالونس عندنا بلوز او موا 4 لي ميثود اللي ممكن اننا نستعملوهم pour pouvoir évaluer هاد لي زونكور. دونك غادي نشوفوا ندوزو لابليكاسيون ديالنا. Donc évaluation au coût réel. Donc la société Alpha a réalisé la fabrication de son produit fini et d'encours. طبعا هنايا بحكم اننا خدامين بالكوريال ما محتاجينش لا كونتيتي ديال لي زونكور انيسيو ولا لي زونكور دو فان دو بيريود دونك محتاجين غير سوا ديزون دونك غير لا كونتيتي ديال البرودوي فيني de la période, la production de la période. Donc le coût de la production de la période comprend les charges suivantes. Donc on a charge directe, matière première, 2000 kg à 7 dirhams, main d'œuvre 5000 heures à 35 dirhams. On a des charges indirectes, donc centre de production, on a 250 heures, machine à 50 dirhams. Donc, on a les données par rapport à la production de la période. D'abord, les encours de début de période ont nécessité les charges suivantes. Matière première, donc 450 kg à 6 dirhams et demi. Main d'œuvre, donc 500 heures à 35 dirhams. Centre de production, donc 25 heures machine à 45 dirhams. Et les encours de la fin de période ont nécessité les charges suivantes. Donc matière première 480 kg à 7 dirhams. Main d'œuvre 480 heures à 35 dirhams. Et finalement, centre de production 28 heures machine à 50 dirhams. Donc باش نحسبوا ولا نطبقوا داك القاعده اللي شفناها اونصومبل قبيلاتي اللي هي كتقول لو كو دو برودكسيون. Donc le coût de production qui est le coût de production de la période. كنزيدوا عليهم les encours initiaux ou كنقصوا منهم les encours de fin de période. Donc باش نطبقوا هذه القاعده عندنا لي دوني هنايا يمكننا on peut établir ce tableau, on peut dresser ce tableau. Premièrement, on va essayer de calculer donc le coût de production de la période. Donc, on a les matières premières ou main d'œuvre, ce sont des charges directes. Ou on a le centre de production, les charges indirectes. On a l'unité d'œuvre, donc on a kilogramme, heure par main d'œuvre, heure machine. On a le coût unitaire, qui est dans le معطيات, donc 7 dirhams, 35 dirhams ou 50 dirhams. On a la quantité. Donc, je vais dire, on va multiplier. Donc, 7 2000, ça donne 14 000. 35 5000, ça donne 175,000 و50 في 250 ça donne 12500 ومن بعد نجمعوا التوتال ديال هاد الثلاثه دونك عطينا 201 و 500 puis par la suite donc غناخذوا لي كو ديال لي زونكور au début de période. Donc on a les matières premières, on a le main d'œuvre, on a la production, la même chose, donc les coûts unitaires, les quantités
هنا التوتال ومن بعد كنجمعوها التوتال ديالهم دونك عطانا 21550 اي فينالمون الكو دي زونكور على فان ولا ميم شوز دونك غادي ناخذوا لي شارج ديالك ديالنا ولي شارج انديريكت يعني لي زونيتي دوفر كو لي كو يونيتير لا كونتيتي ونحسبوا التوتال دونك عطانا 21560 الوغ باش نحسبوا الكود برودكسيون دو لا بيريود شنو غادي نديرو 201 زائد 21550 ناقص 21560 كتعطينا 201490 دونك بهذه الطريقه هذه غادي نكونوا درنا ليفالواسيون او كو ريال ديال لي زونكور ديالنا دونك هذا يعني فيما يخص الفيديو ديال اليوم شفنا هاد لا بروبليماتيك دي زونكور شفنا ليفالواسيون ديال دي زونكور قلنا بان في ليفالواسيون دي زونكور عندنا 4 ديال لي ميثود اللي يمكننا اننا نستعملوهم شفنا ان كا براتيك بور يعني en utilisant le coût réel pour évaluer les encours ديالنا يعني الفيديوهات القادمه ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا نركزوا على لي زوتر ميثود pour évaluer les encours على اساس اننا غادي نزيدوا نشوفوا pour affiner le coût de production باش نفهموا مزيان le coût de production غادي نشوفوا les produits dérivés هنا ملي كنقولوا les produits dérivés يعني كنهضروا على les produits conjoints ولا كنهضروا على les sous-produits وفي هاد les sous-produits غادي نهضروا على les produits résiduels les déchets اللي هما utilisés par l'entreprise les déchets اللي هما يعني jetés ولا اللي كنرميوهم ما عندهمش قيمه ولا les déchets اللي هما recyclables etc. دونك هاد المسائل كامله غادي نشوفوها في فيديوهات اللي غادي نحاولوا نطرحوها من بعد ان شاء الله بحول الله pour bien comprendre le coût de production لان هاد le coût de production هو le coût اللي صعيب بزاف pour le déterminer لان une fois نفهموا le coût de production coût de distribution c'est simple coût de revient c'est simple coût d'achat c'est simple donc coût de production هو اللي فيه محتاج يعني تركيز ومحتاج un peu de technicité pour bien le déterminer et pour bien le décortiquer. Donc من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى نلقاكم بألف خير. اذا كان عندكم سؤال شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوها لنا في لي كومونتير وغادي نحاول انني نجاوبكم عليها ان شاء الله بحول الله.